لن يقاسمك الوجع أي صديق، ولن يتحمل عنك الألم أي حبيب، ولن يسهر بدلا منك قريب، فقط اعتني بنفسك وارحمها ودللها، ولا تعطي الأحداث فوق ما تستحق. تأكد أنك حين تنكسر لن يرحمك سوى نفسك، وحين تنهزم لن ينصرك سوى إرادتك، فقدرتك على الوقوف مرة أخرى لا يملكها إلا أنت. لا تبحث عن قيمتك في أعين الناس، ابحث عنها في ضميرك، فإذا ارتاح الضمير ارتفع المقام، وإذا عرفت نفسك فلا يضرك ما قيل عنك. لا تحمل هم الدنيا فإنها لله، ولا تحمل هم الرزق فإنه من الله.